بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. السلام لك يا أبانا القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا من صرت أبا لجميع الرهبان. السلام لك يا أبانا القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا من صرت كوكبا في البرية. السلام لك يا أبانا القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا من صمم على ترك هذا العالم الزائل قائلا في نفسه: الأصلح أن أخرج منه طوعا قبل أن أخرج منه كارها، وأن أتركه بإرادتي قبل أن أتركه رغما عني. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، لأنك سمعت قول الإنجيل: إن أردت أن تكون كاملا فاذهب وبيع كل ما لك واعطيه للفقراء، وتعال اتبعني فيكون لك كنزا في السماء. فلوقتك مضيت وبعت كل ما لك ووزعته على الفقراء، واتبعت السيد الذي أحبته نفسك تركا الشيء القليل لأختك. ولما سمعت قول السيد مرة أخرى قائلا: لا تهتم للغد فإن الغد يهتم بشأنه، أودعت أختك دايرا للعذارى ومضيت إلى البرية حاملا الصليب بأمانة خلف سيدك الذي أحبته نفسك. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، الذي شاع ذكرك الطاهر في كل أقطار المسكونة. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا من سحقت الشياطين بقوة صلاتك وباتضاعك الحقاني. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا من صبر على محاربات الشياطين الكثيرة له وإزاءهم إياه، وكان يغلبهم بقوة السيد المسيح له المجد. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، أيها المجاهد القوي الذي غلب الشيطان وكل طغاماته. طوباك يا أبي القديس، ومنك تؤخذ الطوبة. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، الممتلئ من كل نعمة. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا من أضأت المسكونة بتعاليمك الروحية. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، كوكب البرية وتاج الرهبنة وأب مجامع الأديرة والبراري. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، الذي صار ميناء للخلاص لجميع الرهبان. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا من زهوت مثل النخلة ونموت مثل أرض لبنان النابت في بيت الرب. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، لأنك استحققت أن تحضر نياحة الأنبا بولا أول السواح، وكفنت جسده الطاهر بالحلة التي للبابا أثناسيوس الرسولي، بعد أن أخذت ثوبه الليف وصليت عليه ودفنته. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس،
السراج المنير اللابس الروح أب جميع رهبان. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا من صرت ميناء وخلاصا للدخول للحياة الأبدية. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا من بعدت عن القنية الأرضية وأحببت الطهارة الملائكية، وسكنت البرية مثل أسد جبار أمام هجمات الشياطين الأشرار. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، الذي أحب الرب واشتاق إليه في زمان منذ صغره، رافضا مجد العالم وكل ما فيه، قائلا مع داود النبي: يا الله إلهي إليك أبكر، لأن نفسي عطشت إليك، لكي يظهر لك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء، لأرى قوتك ومجدك. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا من صرت حبيبا لسيدنا يسوع المسيح له المجد، صديقا للملائكة، نبيا في جيلك، واضعا لناموس الفضيلة، ميناء وخلاص لنفوس كثيرة أرجعتهم للرب، ومجاهدا غير مغلوب أمام الأرواح الخبيثة. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، الذي أقمع جسده في الفضيلة حتى سكنه الروح القدس، وأكمل جهاده الحسن في 22 من شهر طوبى المبارك. السلام لك يا أبي القديس العظيم الأنبا أنطونيوس، يا من حضر في وقت نياحته المقدسة سيدنا يسوع المسيح له المجد، وملائكته والأنبياء والرسل والشهداء والقديسين، ليزف نفسك الطوبوية في موكب عظيم لمواضع الراحة والنياح في فردوس النعيم. اسمك عظيم في كل كورة مصر وكل بلاد المسكونة يا أبانا القديس العظيم الأنبا أنطونيوس. السلام لجسدك الطاهر الذي نبع منه الشفاء لأمراض نفوسنا وأجسادنا وأرواحنا. السلام لقبرك الممتلئ نعمة، حقا بالحقيقة حرق قلبي تذكارك المكرم يا أبانا القديس العظيم الأنبا أنطونيوس. اشفع فينا يا أبانا القديس العظيم الأنبا أنطونيوس أمام الرب، ليعيننا كما أعانك، ويكمل جهادنا بسلام بصلواتك، ويجمعنا معك بغير افتراق في أورشليم السمائية، ويغفر لنا خطايانا بطلباتك وصلواتك عنا. Oh.
صنع وحطة البري طابولي سمي يا روسالي طفتي ميني غاري روس لنهان ميشن رالي بيتشوسي جرامي ايبول كم ايبول قوسي ايبسوك من عروب عطا شيريني غوتي برسي نستي عروي مينا ليسي شوشون تبن جنو صريك بو نانين ما نويل بنتي غواري بم بيوت بروس طاتي ستنوت نارين بن شوين سيسوس بخريس طول سبت فقال انو بينا لفول فولي فول خنة تنهي تني مغمك انت تيكاكية نمني ما بيت شف شو اتيرم بنو سنكاكي قرينو ان خلو التياسل اني كسرتو ما اتيت شوسي انت بالمكاريو سنيون باي طف شو بنا نينت شاب مويت اللي من انت بي وقاي افسو هم امون خن او ار او او تخن اي بي اون خن اي ني خبستو ينو بنت الباريتي تيمر بقولو فن نفسيشي كم فريتم بي عروما اترخم ببرازي صوت مارين تقرون خن بينا تيين صوتون خن اوم اسمي انت بنشتي انطونيوس انو شفولن قو اموس جي اي كنتي او اي جيمي اي ارتنو اي تشيم اي كله هو تيناتي جيسينا ابو اني شربني اب انطونيوس بخبس انت تميت مناخوس شربني اب ابو ابلي بمن ريت انت بخريستوس بهمت شوي سري اقول شوي سليوت ماي نوشيري أبا أنطونيوس نم أبا بابلي اتفقان إنو بينا نبول يا ربنا يسوع المسيح حامل خطيئة العالم احسبنا مع خرافك
الذي نعني منك عند مجيئك الثاني المخوف فلا نسمع برعدة إنني لست أعرفكم بل نكن مستحق لسماع صوتك الحنون المملوء فرحا يصرخ قائلا تعالوا إلي يا مبارك أبي رئيس الحياة أنت إما إلى الأبد ياتي يا الشهداء حامل عذبات الصديقون حاملين فضائلهم ياتي ابن الله في مجده ومجد أبي ويجازي كل واحد كأعمال التي عملها أيها المسيح كلمات الآب لله الوحيد أعطنا سلامك المملوء فرحا يا ما أعطيته لرسلك القديسين قل لنا مثلهم إني أعطيكم سلامي سلامي أنا الذي أخذته من عند أبي أنا أتركه معكم من الآن وإلى الأبد هذا اليوم الطاهر إلى العلو بهذه التسبيحة أذكرنا قدام الرب ليغفر لنا خطايانا المرضى اشفيهم والذين رقدوا يا رب نيحهم واخواتنا الذين في كل شدة يا رب أعنا وإياهم يبارك الله ونبارك اسمه القدس في كل حين تسبيحته دائما في أفواهنا جيف اسمروت جيف يوتن مبشيرين بابن المايس هواب تتريس تجي كبر تنوش تموس تنتي وناس يا رب اسمعنا